معلم كيفك؟ هلا. بس دقيقتين بدي جهازك، بدي احكي مع امي، هي بالمشفى مرضانة وبدي اطمن عليها. تحكي مع امك؟ ايه. مو ابو شفرة معي؟ انا منتظرك على الجبانات. ايه على موعدنا. لك تعال بدي افتح لعرضك، مو انت اسمك ابو شفرة؟ بدي اشفر لك بالشفرة. معلم بعد اذنك ما بدنا مشاكل. قريبي. ايه لك تعال والله منتظرك. تعال انت وبدي اشوفك. ايه تمام تمام. بوتي ابيض وجاكيتي اسود. ايه تعال عند الدرج، عند الدرج واقف، تعال بدي افتح لعرضك. يا خلص لك انا ناطرك دقيقتين ولا نص دقيقة، خليك هلا هون والله بكسر لك تمك. ايه تمام تمام مو مشكلة. تعال يا انا خلص ايش انت مثل طفل والله. بدي افتح على عرضك. معلم ابوس ايدك بقى قعد. لك لا تسوي لي مشاكل يا معلم. لك لا مو عم يمزح ولا؟ ايه انت كمان تعال عندي. لك تعال عندي ولا؟ يا خلص منتظرك. تمام؟ تعال مشفى. تمام؟ ما بدك شيء؟ انت حكيت معي؟ لا والله معلم. لك مين؟ انا ابو شفرة، انت حكيت معي جاكيتك اسود وفصلتك بيضاء؟ معلم والله ما دخلني، اجى واحد اخذ تلفوني حكى معك. مو؟ لا والله. انا ابو شفرة ولك ابو شفرة. لك اسمك ابو شفرة؟ اللي بدي اشفر لك شفرة. يلا تمام. يا عمو وين لبس؟ شو لبس؟ يا ابو شفرة. ابو شفرة ابو شفرة.